ماموت. فخامة mode، فخامة mode، فخامة mode هي طاغية بقوه. راهي طاغيه. عندنا ثاني 400,000. 400,000. العزيز رمزي. واش راك الغالي؟ والله غير بخير، نحمد ربي. الحمد لله. عندك style ما شاء الله، تبارطاجيه معنا. ربي يبارك فيك، نبارطاجي معك. يلا نبداو من الفا. عندنا تيشيرت ارماس يا خو ب 400,000. منين خلصتوا؟ خلصتوا من عند فخامة mode يا خو تاع من جاي؟ تاع دويره. الله يبارك. الله يبارك فيك. وعندنا ثاني short polo كيف كيف من عند فخامة mode. فخامة mode، فخامة mode، فخامة mode هي طاغية بقوه. راهي طاغيه. عندنا ثاني 400,000. 400,000. العزيز. وعندنا تيان. مخلصها، ما تخلعنيش، original. original. العلام. كيف كيف من عند فخامة mode. فخامة mode يعني. 42 يا خو. الله يبارك. تساعدني شويه. ما شاء الله. و les accessoires؟ les accessoires عندنا ساعة يا خو ب 400,000 copie. 400. original يا خو. معليش. نبانو شابين. المهم نكونوا شابين. العزيز. العزيز. من وين انت حبيبي؟ من عين دفله يا خو. الله ساكن يبارك. لهنا في ما ارضي شاء يا الله. خو. تحياتنا الناس عين دفله، peace and love، peace and love. ça m'a fait grand plaisir العزيز، الله يحفظك. شكرا جزيلا، الله يحفظك، شكرا، الله يحفظكم، الله يحفظك.